مرحبا مرحبا يا اخي، مرحبا بك. الاخوان، حقيقة غتصدم هاد الناس كاملين مساكن اللي كيتسناو فيا. هاد الحقيقة هادي غتصدم كاملين هاد الناس اللي غتصدم فيا وهاد الناس اللي كيتصنتوا ليا. اخوانا، كما كتعرفوا عليا كندوي معكم صريح. شوف شحال ديال الناس جاو عندي، ولكن كلهم غنصدمهم، كلشي هادو غيتصدموا. غنقول لهم الحقيقه، ما غنستيش نكذب على المغاربه، كما كيعرفوا عليا الحقيقه. حقيقة الاخوان، حقيقة التي ستصدم المغاربه. بزاف الناس جايين كيتسناونا نديماري، ولكن غنقول الحقيقة وخاصنا نواجهوا الواقع. السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله الاخوان، بخير، الله يحفظكم، الله يحفظكم الشباب، بخير. سي اكرم، تحياتي. اذا الاخوان، انا يلاه جيت للنقطة اللي حطينا ديال فين كيجيو عندنا الناس، انطلاقا من واحد المباشر اللي حطيناه سابقا. الاولاني هذا الثاني. المباشر الاول. هذا الثاني. خير ان شاء الله. الاخوان، بغينا نعرفوا دابا شنو دابا. اول حاجة خاصني نكتشف شنو كاين هنا، ياك؟ هادو ناس على ما اظن كيبان لي كاميو ديال الدقيق. هذه قافله. هذا الحد موسى اقليم فقيه بن صالح. الله يحفظك، سير سي حسن، بخير، الله يحفظك، الله يحفظكم، بخير، صحة مزيان. اخوان، خاصنا نقولوا الحقيقه. واش كتعرفوا عليا الحقيقه؟ وانا غنقول لكم الحقيقة اليوم وخاصكم تقبلوها. كاملين، خاصكم تسمعوا الحقيقة اللي كاينه. تمام اخويا. الله يحفظك. خاصكم تسمعوا الحقيقة اللي كاينه اليوم. هما الناس كاينين هنا كاملين. هذا سيدي، احنا جينا من اقليم فقيه بن صالح. اقليم فقيه بن صالح. حد بو موسى. حد بو موسى. تماما، جينا وعندنا هنايا خاي ديالي تقريبا ثلاثة الشاحنات. ممتلئه. ممتلئة عن اخرها. تماما، وكنحاولوا نقلبوا على ال village اللي هو مخصوص. هاك village اللي هو مخصوص. اما حنا سمعنا بان كاينين فيلاجات ولاو كيشدوا triple. الله يكرمك. دابا هذه هي الحقيقة اللي باغي نناقش. اخوان، هذا بث مباشر، هذا بث مباشر، غندوي معكم بالحقيقه. الحقيقة غنحطها لكم كما هي، وديك الساعة غنخرجوا بقرار كافه. بارك الله. اخوان، ضغطوا على زر ال partage، لان هذا الشيء اللي واقع غيتعاود الزلزال على اربعة المرات. هذا الشيء اللي واقع الحقيقه. زيد، شنو بغيت نعرف مازال؟ شكون اللي كاين مازال؟ انتم الدراري ديال فقيه بن صالح. حنا في حد بو موسى، اقليم فقيه بن صالح. انا نقول لك اخويا الحقيقه، والله شاهد على ما اقول. بارك الله فيك. الله يجزيك بخير، الله يكثر خيرك. عندنا 41 منطقه، بغينا نطلعوا اللي جوكاك ترجيشت، خصنا شوية الساعه، الله يجزيك. بالله تعالى ندوي معاك ود الفقيه، انا نعطيك الحقيقه. انت واقيلا ما عارفش، انا نقول لك شنو عارف، خاصكم تعرفوا شنو كاين. اذا الاخوان، اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله العلي العظيم، كنعرفوك من زمان. الى وصلوا الجبال المرحلة ديال التبدير، اقسم بالله العلي العظيم الى وصلوا الجبال المرحلة ديال تبدير مواد ديال التغذيه. حنا كنا عالمين علاش. اخي العزيز، كنقول لك الحقيقة التي ستؤلمكم، ولكن هذا لا يعني اننا ما غنتشرفوش بهذا روح التضامن اللي دار. الاشكال اللي واقع الاخوان، ولا الناس كتحل حك ديال السرديل ديال 15 درهم يضرب نصو ويلوح نصو، الفرماجه مليوح. اخوان، وصلنا لواحد المرحلة ديال التبدير، وصلنا لواحد المرحلة الشفاره شفرو، النصابه نصبو، الدواور ستوكاو. البارح كيعيطوا لي الرموكات، كيقول لي خويا امين فين نمشيو؟ باغي نخويو، ما بغيت تفكوا. ما لقاوش فين يخويو. تماما. سمعوا. وانا حسيت. انا ما غنحددش النقط، انه الا حددت النقط غيولي عندي اشكال مع الناس اللي الا قلت لهم الحقيقة ديالهم. انا كنقول للناس الحقيقة انطلاقا من مصادر موثوقه. اقسم بالله العلي العظيم وصلهم، وصلهم الفقيه، الله يكرمك، وصلهم زناقه، وصلهم ايمين دوني، توصلهم فينا بلاصة في مين دونيت ما وصلش. دونيت بالضبط. لا، وصل، وصل الاخ. هذاك الدوار اللي فوق البار. الاخ، الله يرحم لك الوالدين، الاخ، الله يرحم لك الوالدين، الاخ، الله يرحم لك الوالدين، الاخ، الله يرحم لك الوالدين. سنت ليا نقول لك الحقيقه. واش انت ولدي مين دونيت؟ لا. والله يرضي عليك، راه انا عارف ايمين دونيت، وعندي الدراري ديال ايمين دونيت اللي كنثق فيهم، ماشي عندي داك اللي انت ما كتعرفوش. راه اللي دويتي معاه غيقول لك خويا ما خديناش. انا ما كنتش نوصلوا تما. وفهمنا شنو نقول لك وتصنت ليا. والبارح قبل ما نمشي قول الحقيقه. والبارح قبل ما نمشي ثلاث يعقوب ولا ازغار مشات. لا، ازغار عامره. بلاتي. واسمع واسمع، اسمع. تصنت ليا، صيفط واحد القافلة، شي ثلاثة القافلات اللي صيفط. شوف الاخ. بلاتي نقول لك. الاخ الكريم، الاخ الكريم، الاخ كريم، الله يرحم لك الوالدين، الله يجازيك بخير. حنا دابا هذا بث مباشر، كما دوينا مع الناس النهار الاول، قلنا لهم الناس تحت الانقاض خاصها الخبز. كنقولوا اليوم الناس الله يجازيكم بخير. راه عيط للدراري تما في واد بالرحيل، قال لك عمر الخيرية والطالب. تحناوت عمرات دار الطالب عن اخرها. الحمد لله هذا خير كثير، ولكن اخويا راه غنوليو في الاسراف وغنوليو، اسمع، وغنوليو اننا ناس غيغتناو على ظهر الناس. هذا السيد دابا تلقاه جاي من الفقيه بن صالح، ياك اخويا؟ تماما، جاي من خليتي خدمتك والله الدراري ما تجي المدرسة، الله يكرمك، وناس مساكن دراوش اللي يتعاونوا معاك. وشحال جمعتي ديال التغذية اخويا؟ اخويا جمعنا نقدر ما يعادل 10000 اورو، الله يحفظك، ديال التغذية. يعني انا باش نجي هذا يجيب التغذية ويعطيها لواحد يستوكي وما نعرفوا واش فين مشات، شنو هي هذه؟ 12 مليون. نجيب انا 12 مليون ديال السلعة وغنعطيها لواحد يديها يستوكيها، غيديها غيستوكيها. اخوان الله يرحم الوالدين، شوف انا كندوي دابا الحقيقة. انا اليوم اسمع، الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم اخوان، الا كنتو كتثقوا فيا انا راني باح وكنعطيكم الحقيقة، كل نهار كنعطيكم مستجد. الله يجازيكم بخير. الرموكات اللي جايين من العيون، الرموكات اللي جايين من طنجه، ماشي غنقول لكم ما تجيوش، ما تجيش هاد السيمانة، صبر الله يحفظك 10 ايام وجي، الله يرحم لك الوالدين، لان الناس الشارجات خاصها ترجع. شوف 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 الناس ديال العيون، عرفتي شحال جاي من العيون؟ واش انا كنقول الناس ديال العيون يشوفوا هذا المباشر، الناس ديال العيون ها انتم سمعوني، انا كذاب وباغي نصب. الله يرضي عليك. حصيفتيني لثلاث يعقوب زغار، ياك مشينا مع 3 العشية. اييه اش من الرموكات واش غادي الايغيل وغادي لثلاث يعقوب وعمر بلاتي. ومني وصلنا مع 10:30 الليل نعسنا غير في الطوموبيلات الليل كله، الطوموبيلات غاديين لازغار والرموكات والكاميوات. وفاش عاود رجعنا البارح مع 3 العشية، اش من الرموكات غادي لثلاث يعقوب واللي غيل وزغار وسميتو، وصلنا حتى 10. وشوف عيط للدراري في سكساوه، قال لك سكساوه ولات دايرة بحال امسكرود. عيط للدراري في ايجوكا، قال لك عندنا stock ديال درب عمر ديال التغذية، الدراري اللي كنعرفوا الرجولة نكونوا رجال، قال لك عندنا stock ديال درب عمر ما يكفي من التغذية. قال لك الاشكال اللي كاين هو ما عندناش فين نخزنوا الحليب والفرماج وهادشي يقدر يخسر. قال لك الناس ولات كتاكل والضو ما كاينش، الضو ما كاينش. ها هو تلقى الماء مني كنت جاي، انا تلقى الماء مرمي. كاين فائدة خويا العزيز، كاين فائدة خويا العزيز. لذلك خويا العزيز، لذلك والله الا الخناشي هكا تلقاو كاين فائدة. الله يجازيك بخير، فائدة كثير، لان التضامن كله جا في خطره واحدة. وتصنت لي نقول لك، تصنت لي نقول لك، راه الدواور ملي كندويو مثلا على جماعة اغبار، ندويو على جماعة ايغيل، ندويو على ايجوكاك، ندويو على سكساوه، ندويو على ايمين الدوني، ترى تجمع هادشي كامل غتلقى فيه تقريبا واحد 300,000 ولا 400,000 نسمه. تقارنها مع 36 مليون مغربي كلها ساهمات، راه غيعمروهم اصاحبي. لان الزلزال هذا الزلزال يا ربي السلامة، نسال الله السلامة. راه كون ضرب كازا راه والله ما يهبط لك على 5 المليون، ما يهبطش على 5 المليون. ولكن ضرب الدواور نظرا لان الدواور قلال وبعاد ومشتين في الجبال، ماتت تقريبا. هذوك الناس بغيت تجيهم الله تعالى شهداء ما يبقاوش يشوفوا هاد المناكر يتدخلهم قلبهم. الله يحفظك. امين، اللي كنسمعوه هو ان مازال الناس تحت الارض، واش هادشي باقي؟ مازال الطرقان ما دايزينش اخي. الناس اللي متبعانا حنا، الناس اللي متبعانا وسمعنا خويا العزيز، سمعنا خويا العزيز، سمعنا خويا العزيز، سمعونا الاخوان، الامور راه واضحة، الامور راه واضحة. حنا طالعين بلاتي الله يكرمك. ترجيستي الا كاين شي مطلط عندنا 20 منطقة، خصنا شي مطلط تعطينا. والاخ كنقول لك راه كلشي عامر، والاخ واش ما صدقتينيش؟ وكلشي عامر، كاين stock، راه يلاه دويت معاهم. راه طرح السؤال 5 مرات. شوف صنت ليا باش نكمل الفكرة ديال الناس تحت الانقاض، نكملوا الفكرة ديال الناس تحت الانقاض. سمعنا ان باقي تحت الردم، وانا غنقول لك الفكرة ديال الناس تحت الانقاض. خاصكم تعرفوا بان هذه المنطقة اللي ضربات فيها الزلزال كتعيش العزلة، راه هي اللي كنا كنزوروا في الفيديوهات السابقة اللي كنتي كتفرج، راه غتلقى تقريبا غير واحد ال piste ديال 7 كيلومتر تقدر فيها ساعتين د المكانة. كاينه. تخيل معايا دابا ملي ضرب الزلزال وطريق مبنية بالحجر ريب جبل على طريق اللي كتدي لدوار، مين غيدوزوا ليهم؟ عرفتي الطريق، عرفتي دابا الطرقان كيتبناو دابا من التحت بالحجر باش يلاه يتقاد ديك الطريق مع ديك الطريق باش يلاه تمشي. يعني دوك الدواور اللي كاينين في اعالي الجبال وما دازاهمش طريق كبيرة، راه باقي واحدين، راه باقي ما دازش ليهم الطريق. الطريقة كيفاش دابا كيتصرفوا؟ كيمشيو عبر عن طريق الماطر. كيمشيو عن طريق الماطر والحمير الى المفترق ديال الطرق فين مقطوعة وكياخذوا المؤونات. ودوك الناس اللي كاينين تما في ال réseau كنتواصل معاهم كيقول لك اخويا كاين stock. كاين stock. انا شفت كلشي بعينيا. كاين stock. وهي هذيك مؤسسة محمد الخامس اللي حدا وكلشي عامر. وتبارك الله وعمرات. وعمرات. اسمع اسمع اسمع، اخوان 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 اخوان، الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. المعلومات خاصنا نوصلوها لبعضياتنا ونوصلوها لهاد الناس. الله الا لأنه لا اسمع اسمع اخوان، غتضغطوا على زر ال partage، لان كما دويت معكم النهار الاول صريح، غادوي معكم انا اليوم صريح. انا اليوم معول نمشي بقافله قد الخلا، ولكن هاد الناس معايا معولين، وكاين اللي جاي من برا غنقول لهم خاصنا نتريطوا. كاين شي نصارى، غنوريكم اشنو غنديروا. شي نعم، نصارى طبا قال لك بغا يمشيو نصارى معاكم، طبا مرحبا. انا نوريك كيفاش غنخدم، غنوريك القرار، غنوريك القرار باش خرجنا، لانه اخوان انا نوريك اشنو درت. اجي تشوف اخويا، انا نوريك الحل ونعطيكم الحل. اجيو تشوفوا، اجيو تشوفوا، اجيو تشوفوا. يعني كما هاد الناس مساكن مشارجين راه حنا كنتسناو فيك هكا، ورموكات جايين من العيون، ورموكات جايين من طنجه، ورموكات جايين من تطوان. اجي تشوفوا، اجي تشوفوا، اجي تشوفوا، اجي الاخوان، اجيو تشوفوا معايا الاخوان. غتضغطوا على زر ال partage باش تعرفوا شنو واقع، لانه حنا متطوعين خدامين لله، خاص يكون العمل لله، وخاصنا نقولوا الحقيقة، واخا يقول اللي بغى يقول فينا شي حاجة يقولها. ها انتم شوف تبارك الله، هاد الناس كاملين جابوا لنا مواد التغذية، شفتوها؟ هذه مواد التغذية دابا، هذه البسه، هنا المانط، هنا الماء، هنا تبارك الله هذاك الدقيق. بلاتي ندخل هاي، دخل معايا هذا السيد كيصور الله يحفظك، دخل معايا السيد كيصور الله يحفظك، انا معاك. هذه مال، هذه صداقه. شوف الاخوان، تصنتوا تصنتوا وشوفوا هذا المنظر هذا، شوف وشوفوا هذا المنظر. هاو شو، الله يرحم لك الوالدين، واش هادشي ما يقطعش لك في القلب؟ ها هو مسكين، ها هو دريويش، شو جايب سكر وجايب زيت، وغيجي شفار نصابي يهز هادشي stocké في الدار. تقبلوا بهذا الشيء يا صاحبي. جزاك الله خير. الله ينفعكم، الله يرحم الوالدين. جزاك الله خير، الله يقبل لك، الله يقبل لك. بلاتي الله يحفظ. اخوان راه كاين نصب، الناس كتستوكي السلعة، درويش جاي مسكين باغي يتعاون مع ناس، ويجي واحد يبدا يعمر. الواقع والله الا الواقع اللي ديالنا امين. والله العظيم ايات رحمه الله تيجي يقول لكم امين. حشومه وعيب. الناس ولات كتشفر السلعة، تبيع قالت لهم الضمير، كتبيعها. والله الا اكثر منه، والله الا موجودين بزاف. والله العظيم لا الناس كتشري السلعة كتبيعها صاحبي. حنا تنشوفوا فيه والله الا شاهدنا شي واحد من الناس الله يحفظك. لا لا لا، بلاتي بلاتي بلاتي. اسمع الله يحفظك، الناس بدات تستوكي في السلعة صاحبي وتبيعها. جاي واحد دريويش بحال هذا بفوقيتو، عاطيك يطرود الزيت وعاطيك جوج قوالب السكر ما عندوش، ويجي واحد لاباس عليه مريح في بيرو كيستوكي في السلعة غيمشي يبيعها. خويا هادشي ما خاصناش نقبلوا به، اللي جاب شي حاجة يوقف عليها. انا الناس امنوني على هادشي. اسمع الله يحفظك، قولوا الحقيقة صاحبي، قولوا الحقيقة. دابا شنو واقع؟ جمعيات باغيين يجمعوا، جمعيات باغيين يجمعوا، ولا فهمني، جمعيات بلا جمعيات باغيين يجمعوا، باغيين يمشيو، ولكن فين غتمشي؟ كنقول لك الدواور عامرة صاحبي، بحال دوار الوارثي اللور ديالو ما عمروش هذوك الناس. دابا الاخوان الله يرحم الوالدين، الواقع خاصنا نقولوا للمغاربة. الناس انا اللي كنعرف قالوا لي خويا راه التبور بينا بالمواد التغذية والطريق باقا عامرة، والطريق باقا عامرة. حنا كنقولوا لهاد الناس اللي تضامنوا، ماشي شوف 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 الناس اسمع الله يحفظك، الناس دابا اللي تضامنوا كنقول لهم ماشي ما تضامنوش، ما تمشيش هاد السيمانة، وما تمشيش هاد السيمانة، واصبر السيمانة الجاية عاد تجي. راه هاد الناس هاد السيمانة ديال المشماش راه غتمشي، راه غيرجعوا للاصل ديالهم، غيولي التبذير، غيولي الاسراف. كتعطي انت، واش البارح صاحبي ثلاثة الرميك، ها هو غيعرفني السيد، قال لي ما لقيتش فين نحطهم، عرفتي فين نحطهم؟ وحطهم في التروطوار صاحبي لواحد الناس ما كيعرفهمش، وما تحطهمش اصاحبي، رجعهم اصاحبي، قلب على كراج. والاخوان راه انا كنقول لكم اقسم بالله العلي العظيم الى الناس اللي جمعت السلعة وما قداش تفرق راه ستحاسبون على ذلك، لان النهار الاول ما تجمعهاش. حنا جمعنا السلعة هذه راه ما غتخرجش. راه غنجيب لها كيطون وساحميها من اشعه الشمس وغنصبر اسبوع عاد غنمشي. ثالثا الاخوان، انا ما غادويش من فراغ، اليوم ما غنمشيش انا بالقافله وما غنتحملش مسؤوليتها، غنمشي بطوموبيلتي وغنصور لكم الناس اللي كيقولوا الحق. غنمشي للميدان وغنصور لكم، غنمشي للميدان وغنصور لكم الحقيقة، الناس اللي كدوي ماشي النصابه اللي كيبقاو يدويو في وكالات خويا بخويا ما عندناش. غنمشيو غيدويو خويا، غتسمع غنقول لك واش عندك التغذية، غيقول لك عندي اللبس عندي. اخوان الله يرحم الوالدين، اسمعني الله يحفظك، اسمعني الله يرحم لك الوالدين. الخدمة اللي جاية واللي مهمة بزاف هي الناس، كاين والدين اللي ماتوا وخلاو وليدات، كاين الكفاله ديال الارامل، كاين الايتام، كاين مدارس تريبات. هذه هي الخدمة اللي جاية. اما باش تبقى تشري مواد تغذية وغادي démarrer، راه كنقول لك اخويا حبس، راه غتعطيها للنصاب يغتني على ظهور المتضامنين، والسيمانه الجاية ما غتبقى تجيب والو، ودوك الناس راه غيموتوا بالجوع. راه الناس ما شوف، راه ما كنقولش لك راه هادشي راه سيمانه، السيمانة الاخرى راه غيعيشوا الفقر اللي كيعيشوا فيه اصلا. راه باش تكونوا واقعيين، وسمحوا لي الاخوان الله يكرمكم، ووصلوا الرسالة. ها عندكم فيديوهات، عندكم صفحات، وصلوا هذه الرسالة. الناس اللي جايبين رموكات من العيون من داك الشيء حبس، خليوها عندكم وصبروا واحد السيمانة وخرجوا الله يحفظكم كل 10 ايام. راه كاين فائض وكاين تبذير، راه كلشي مستوكي. كتلقى دار الامومة، دار الطالبة، مؤسسة محمد الخامس، السلعة كثيرة. والناس ديال السلطات المحلية والجماعات، رؤساء الجماعات يخرجوا ببلاغ، قيدوا بلاغات يا صاحبي. وفينكم قيدوا بلاغات، تقولوا جماعة راه مستوكيه بالمواد التغذية، جماعة فلان الفلانية وخرجوا ببلاغات يا صاحبي، تما كلشي مشلل، وين كيخرجوا ببلاغات ودويو. هادشي اللي كاين. كاين كراج خاوي لا كراج كيخاوي الصناعي. شوف انا ما غنمشيش للكراجات، انا حدي هنا، لان الا بدينا كنمشيو للكراجات غنوليو في الشبهة. الحاجة باش خرجنا عندنا ناس متطوعين، هما هادو كيباتوا هنا، كيسهرونا، كيعسوا على هاد السلعة. هاد السلعة الاخوان انا كنقول لكم الحقيقة ما يمكنش نشارجيها ونديها هكاك، لان لا شارجيتها وغنمشي هكاك غنبقى نصور العباد الله الهضرة الخاويه ما عنديش معاها. هاد السلعة انا مرحبا اش سير اخويا كلمة واحد الحاجة الله يعاونك. اخوان امور واضحة، امور واضحة، انا معاك. انت شوف تصنت لي الله يكرمك، انا المعلومة وصلتها لك، كيبقى لكم الخيار. لا باغي تعطيها حاول تمشي للناس وتعطيها للمواطنين اللي غيستافدوا، ما تمشيش عند واحد تعطيها ليه. اسمعني اسمعني اسمعني، طريت يا خويا الدولي. طريت النهار الاول بعدا معاك انت امين. مشيت لهنا عطيت البيكوب، ما انت زدتي ومشيت عطيت البيكوب هنايا ما عرفتها كاع. ماشي انا اللي تم، حيت انا خويا شنو وقع ليا الله يحفظك. ها انت شوف اخويا العزيز، انا كنت تما قالوا لي السلطة حيدت من تم، جاو الناس كيعمروا، اش غندير؟ هادي la première chose. La deuxième chose، حنا كنا في 30 يعقوب، مشينا حتى لتيزين حتى الاغبار. اغبار مسدودة عندهم الطريق، الماكلة باطح، بركة من الماكلة. الله يرحم لك سبيقات الاخوان هكاك، هذه الرجولة اخويا. بينا les tentes، دابا انا معايا قوريه تتقدم نجيبها ومن تحماق، ما لقيناش les tentes وما لقيناش. دابا جيت عندك اخو امين قلت لك الميكا ان شاء الله. انا عندي ال rouleau ها هو جبتو معايا. دابا نشوف القوريه شرينا les panneaux solaires، وتنتمنى من هذاك مرجان بريكوما اليوم كنا عندهم ما بغا ينقصوا لنا حتى درهم ما باش ينقصوا لنا. فهمتك اخويا. الاوروبيين جايين بيتقداو من عندهم وتبغينا غير réduction. يعني message واضح، message واضح. بلاتي باش نوصل هاد الناس هادو، هاد الناس اللي جايبين من فقيه بن صالح. خويا العزيز الله يجازيك بخير، الا مشيتي شي دوار ما تعطيش لواحد السلعة، هذه النصيحة اللي نصحك. غتعيط للمواطنين تماما، كل واحد تعطيه سلعتك. راه دابا مع كثروا القوافل الناس طمعت جهلت، عرفتي اش ولاو داروا؟ ولاو مدبرين على كراجات كيجمعوها صاحبي. كتجي انت كتقول لي ديال الدوار، لا اخويا نكمل الرسالة، راه كندوي انا، راه كندوي مع مليون نسمه، كندوي مع جمعيات. غتجيب حط دوار وغتعطيه خنشه دقيق خنشه دقيق خنشه دقيق خنشه دقيق الواحد. شي دابا انا خويا ما نقدش نتنقل، انا دابا خاصني نمشي لعين المكان باش نتحقق من جوج معلومات. هاد les tentes قالوا لي ودي الدولة موفره les tentes ما ينبغي. بلاتي انا نقول لك انا نكمل لك. باقي المشكل ديال الايصالات، هادشي اللي في راسي انا اليوم. يعني انا غنمشي لعين المكان غناخذ معلومات وشهادات ديال الناس انطلاقا من غدا، وغنقول لك اشنو. علاش مشيت شريت؟ راه كنقول لك اليوم كنعرف واحد السيد رئيس جماعة عيط لي سيد العامل، لا ماش من حيت هادشي اصلا ما خاصش تخرج. عرفتي سيد العامل قال لي جي décharger les tentes الكافيه لجماعتكم، قال لي جي charger. مشى كيشارجي اليوم، كندوي لك على اليوم وفهمني اخويا. يعني قلت لك انا غدا غيبان ال plan، غنمشي لتما وغنقول لك اشنو كاين. ما خصناش نتسرعوا، الناس عندها رزقها عطا الله فاش نتعاونوا. عرفتي علاش؟ راه الخدمة الصحيحة، عرفتي الخدمة الصحيحة هي دابا راه كنعرفوا ناس مساكن ماتوا والديهم وبقاو وليدات، باقي البارح ما خاصهم يقريهم وخاصهم يتكفلوا. كنعرف الخدمة الصحيحة، كنقول الخدمة الصحيحة هو خاصنا هاد الناس يبنيو ديورهم ويعاودوا يسكنوا. الخدمة الصحيحة هي المدارس رابط خاصها تعاود تبنى، هذه هي الخدمة الصحيحة باش نتعاونوا. باش حنا انت تاخذ 100 درهم 100 درهم 100 درهم 100 درهم، هذا شرا زيت السكر هذا، وديك 100 درهمات كاملين غنجمعوا بها تقريبا شي 300 مليون شي 300 مليون ديال التغذية، غتعطيها لواحد خاينه يستوكيها يعاود فيها البيع. اسمع 12 يعني 12 مليون، 12 مليون غتخسر، انا متاكد. الله يرضي عليك. يعني message واضح خوت، الله يرحم لكم الوالدين، j'aime لهذا الفيديو وبارطاجيو. انا قلت لكم الحقيقة. شوف انا غنعطيكم شي دوار، ولكن انا ما كنثيق حتى واحد. عندنا ميزان. ها شحال عندك من خنشه دقيق؟ خنشه ديال الدقيق شحال؟ ها 200 خنشه. غنعطيك دوار، اسمع اسمع بلاتي الله يحفظك، اسمع غنعطيك دوار غتمشي ليه غيكون فيه 200 اسره، كل واحد يجي يدي خنشه الدقيق ديالو. داكشي حنا مقادين، يعني هذه محسوبة صدقه، كيف اليوم كيف قبل الزلزال كيف بعد الزلزال. صافي الله يحفظكم، مرحبا. اذا الاخوان دابا بلاتي بلاتي بلاتي، الدراري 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 باصيو على طريق ورزازات. نعم. بركة من عام زميز، بركة من طريق سميتو بوزو ثلاث يعقوب، بركة بينا ورزازات، ورزازات يدوروا لنا من ورزازات. ورزازات. يعني الاخوان اخوان الناس اللي جايين القوافل ديالهم، الله يرحم لكم الوالدين، message واضح وصلوه، بارطاجيو هذا الفيديو، لان هذه هي هضره الرجولة. اما باش نجي انا ونبدا نصور لك قافله وخارج ونعطيها في الاخر شي واحد ونعطيها في الاخر شي واحد، راه ما يمكنش، ما يمكنش وما نقبلوش. ودابا الدليل هي غنمشي دابا للميدان، وغادا معنا جمعية من برا ان شاء الله، قلنا لهم ما غنديو والو، غنمشيو لعين المكان، غاديين بواحد ال budget ديال الفلوس وغنوثقوا لكم فيديوهات وشهادات ديال الناس من عين المكان. مزيان الاخوان، الله يرحم لكم الوالدين. ما نسيت والو، بلاتي بحكي الله يبارك. نعم ما نسيت والو، لا والو والو والو. بلاتي. نعم نعم، انا عندي واحد القافلة ياك، فيها 200 خرجه ديال الدقيق، فيها شي 150 بيجامه، اييه بيجامه، فيها تقيشره، فيها صنداله ديال العيالات، اييه، وكاينين ديال الدراري الصغار بيجامات ديالهم. شوف السبيبطات ديالهم تا انا نقول لك اشنو غدير. انا تقريبا نقول عطيني دوار يكون فيه 200 واحد. مزيان، انا دابا غنعطيكم دواور غتمشيو ليهم. صافي صافي، هادشي اللي كاين، message واضح. اذا الاخوان بلاتي، الاخوان بارطاجيو خويا، الله يجازيكم بخير والله يرحم الوالدين. بالنسبة لورزازات بلاتي ندير انا ندير الى بارطاجيو الاخوان الله يحفظكم، لانه بهذه الطريقة باش غاديين راه ولات المانطا دايرة من 100 درهم ل 300، ولا دابا les tentes غلاو تا هما الدوبلو، راه ولات ازمة عندنا في المدن، ولات ازمة في اسمع من الاحتكار ديال السلعة. ملي كتخزن السلعة كيولي خواو حالات قضية المانطا ما بقاش عندهم. ملي كتحتكر، ملي كتبدا تشريو المانط وواحد خازن المانط كيولي نقص السوق، كيولي تزاد الثمن، غيوليو الدراري ديال المدن جاي البرد باغي يشري مانطا حتى هو غياكل. نعم مع الدراري اللي كانوا البارح. واش فهمتيني؟ فهمتي؟ فهمني انا راه كندوي بصفة عامة. ايوا نقول لك واحد النقطة، يعني الناس ما تبقاش تشري وما عارفاش فين غادا. لا ما تبقاش تشري. اسمع غنرجعوا دابا للاصل كما كنديروا. اسمع، حتى كنعينوا المكان، كنعرفوا عدد الاسر، عاد كنمشيو. دابا الله يرحم الوالدين، ما يمكنش حتى تجي تبقى تشري تشري تشري. لا نقول الناس وما عارفش فين غادي. ما بقاش، ممنوع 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 ممنوع. الاخبار يا الاخرانية وصلنا لها، كانوا الاخوان اللي كنا فيها البارح. دابا الناس ما بقاش محتاجه للخبز، الخبز ما بقاش محتاجه ليه، الناس محتاجه للحوايج. واخويا ما يمكنش نقول لكم اسمع الله يرضي عليك، ما نبقاوش نتلفوا عباد الله، ما نقولش لك شنو محتاجين الناس حتى الغدا وغنقول لك صافي الله يرضي عليك. واش بنادم كيجمع les tentes وكنقول لك انا les tentes غدا غيكونوا، صبر عليا حتى الغدا. السلام عليكم الاخوان.